بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المقتدر خالق الشمس والقمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى كافة أهل البر والحضر، فقام بأمر ربه فأنذر وجاهد في سبيله وسمر، صلى الله عليه وعلى آله وأكثر وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المحشر. أما بعد، إخواني في الله وأساتذتي الأجلة، إني أريد في هذه الحفلة المباركة الميمونة أن أوجه كلامي إلى حياة الشخصية العبقرية التي خدمت العلم والدين وأدهشت العالم كله بخدماته الجليلة. العالم النابغ الذي ترك وراءه من روائع الآثار ما استفاد به الأجيال ولا يزالون. الأستاذ المتضلع الذي يباهي به التاريخ الإسلامي بل التاريخ الإنساني كله. المعلم الناجح الذي لن ينساه التاريخ أبدا. الفقيه المتمكن الذي لا يزال اسمه يتلألأ على سماء العلم والمعرفة. المحدث الجليل الذي تنورت بمآثره صفحات التاريخ الإسلامي مشرقة بيضاء، تعثرت بعلمه الندوات وطابت بلقائه الأمسية وسعدت بوجوده الجلسات. ينجذب الطلاب إلى دروسه في الحلقات ويقبل العلماء على محاضراته في المؤتمرات. كان ذلك شخصية شيخنا الحبيب المحدث الجليل الفقيه النبيل فضيلة الشيخ المفتي سعيد أحمد البالنبوري رحمه الله رحمة واسعة، الذي انتقل إلى رحمة الله وترك بوفاته فراغا لا يمكن أن يملأ بسهولة إلا أن يشاء الله، فإنه على كل شيء قدير. لما جاء خبر وفاة الشيخ تعثرت به الأبواب وتلعثمت به الشفاه، وقال القلب هذا خبر لا أقواه، وقالت النفس ما أشد هذا المصاب على القلب وما أقصاه. إخواني في الله، ولد هذا الفقيد الغالي عام 1360 من الهجرة النبوية، الموافق عام 1940 من الميلاد، بقرية كاليرا بمنطقة مالبور من ولاية جوجرات بالهند. تعلم العلوم الابتدائية بالمدارس المختلفة بما فيها جامعة المظاهر والعلوم والمدارس التي تقع في منطقته، حتى التحق بالجامعة الإسلامية دار العلوم ديوبند عام 1380 من الهجرة النبوية، وتخرج فيها عام 1082 من الهجرة النبوية، فاضلا عالما صالحا حاصلا على المركز الأول في الاختبارات النهائية، ثم التحق بقسم الإفتاء وبذل جهودا جبارة فأصبح ذا أهلية فارقة وكفاءة ممتازة. أيها السادة، إن الشيخ قد عانى كثيرا من المشاكل والشدائد. والمحن والمصائب في سبيل تلقي العلم، وهجر في طلب العلم الرقاب، فحصل على العلم واستفاد، وأخذ الرواية
بما فيها كثير من المؤلفات يبلغ عددها نحو 50 مؤلفات. أيها الجمع الكريم المبارك، هذه حقيقة ساطعة نيرة بيضاء، أن الأمة المسلمة كلها حزينة جدا بفراق الشيخ سعيد أحمد البالنكوري. وكيف لا تحزن؟ ولم لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته علما بارزا من أعلام الكتاب والسنة. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته قلما بليغا طالما أثر المكتبة الإسلامية بمستنير الأفكار وروائع الحكم. ولماذا لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته لسانا مفوها راسمة الخرافيين تمتد إلى جوهر الإسلام فقطعها بالأدلة القاطعة والحجج الساطعة. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته شخصية علمية فردة نفعت الأمة وأشبعت الغنى وشرحت الصدور وأنارت الأبصار والعقول. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته مربيا فارقا لعب دورا بارزا في تربية الأجيال الناشئة تربية علمية دينية. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته مؤلفا نابها. وكيف لا تحزن؟ إذ أنها فقدت بوفاته داعية مخلصا حكيما وظف أوقاته ثمينة ولحظاته الغالية في مرضات الله، وتحمل المشقة والتعب في سبيل خدمة الدين وعبادة الله. ولا شك أن وفاة الشيخ رحمه الله فاجعة عظيمة لا تعوض وظلمة في الإسلام لا تسد ونقص في الأرض لا يجبر. أسأل الله الكريم أن يتغمد الفقيد بمغفر رحمته ومغفرته. أسأل الله الكريم أن يتقبل حسناته وخدماته وأعماله العلمية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.